يوم الجمعة هو يوم القدس، والدفاع فيه عن الشعب الفلسطيني المقاوم والمجاهد والمضحي هو خطبة رحبة على هذا الطريق. نهيب مرة أخرى بكافة الشعوب المسلمة لأن تكرم يوم القدس، فالقدس رمز جهاد أمتنا للسيطرة الأمريكية في المنطقة، ويجب أن يكون يوم القدس هذا العام بإذن الله ضربة سياسية إعلامية كبرى موجهة لجسد الصهاينة الغاصبين.